يقلب الله الليل والنهار إن في ذلك لعبرة للأبصار
فخرج منها وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ
ألم يجدك يتيما ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا ووجدك فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل وأما بنعمة ربك فحدث لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح إذا ربك واستصغفره إنه